لنبدأ بأول خطوة بيلزمنا برنامج فيجوال ستوديو كود حتى نقدر نبدأ بكتابة الأكواد. بعد ما ننزله رح أقوم بإنشاء فولدر داخل فيجوال ستوديو كود. أنا عملت ملف مسبقاً سميته HTML، وبداخل HTML أنشأت فايل سميته index.html. لازم ننتبه لأمر مهم، اللاحقة لازم تكون HTML لحتى نتعرف على الملف إنه هو HTML، بينما الإندكس فينا نختار الاسم اللي بدنا إياه. أول تاج لازم نضيفه لحتى أبدأ بالتصميم هو ال HTML5. كل شيء elements داخل الهيد هو الشيء اللي بدنا نوجهه للسيرفر، هو الشيء اللي ما رح يشوفه اليوزر، بينما كل شيء داخل تاج البادي هو محتوى الويب. عنا هون داخل الهيد أول element هو الميتا. UTF-8 هو يستخدم لدعم اللغات، بينما الميتا الثاني اللي هي viewport هي مسؤولة عن تحديد عرض الصفحة بحيث تكون مناسبة لعرض الجهاز سواء كان كمبيوتر أو موبايل. نفتح ملف الاندكس. أول تاج أو أول element لازم نضيفه أساسي هو الdiv division. راح أكتب بداخله مبدئياً learning HTML. عملت Ctrl+S وعملت ريفريش للصفحة، وهون غيرت عنوان الصفحة عند التايتل وكتبت بداخلها learning HTML. بنعمل ريفريش بنلاحظ كيف الاسم تغير عنا. أنا عندي هاي العبارة كيف يتم التحكم بالستايل فيها. لازم نربط ملف ال HTML بملف CSS، وملف ال CSS لازم يكون حصراً داخل ملف ال HTML أو داخل الفولدر. داخل تاج الهيد رح نكتب لينك، تطلعنا باي ديفولت نختار اللينك CSS، تطلعنا الريليشن يلي هي ستايل شيت الhref، بينما الhref هو الاسم يلي رح نعطيه لحتى نبدأ بتنسيق أي محتوى داخل HTML. بشكل عام الاسم يلي بيضاف هو style.css. طبعاً ما بننسى إنه اللاحقة هي المهمة، لازم نضيف CSS هون، أما الاسم هو اختيار، فينا نضيف أي اسم. أنشأت الملف سميته style.css. داخل مشروعنا style.css نضيفه، ورح أعطي للضيف هون كلاس. نحن حكينا بالدروس السابقة عن كلاس والID نستخدمها لحتى نقدر نغير من ستايل العنصر. أعطيته كلاس سميته ويب هيدر. طبعا حاليا إذا بعمل ريفريش رح نلاحظ إنه ما في شيء تغير. لحتى نبدأ بالتغيير رح أخذ كلاس الويب هيدر لملف style.css. لحتى استدعي هذا الكلاس دائما بنرمز له بنقطة، بنضيف نقطة وبعدها اسم الكلاس اللي أخذناه من ملف ال HTML. رح أبدأ بأول تنسيق، رح أغير لون النص، أعمل الكولر ريد، أعمل ريفريش. بدي أغير حجم الخط، الفونت سايز نعمله 30 بيكسل مثلا لحتى نلاحظ التغيير. وبعدين قمت بنسخ الديف بمحتواها. بحال هذا الديف كان أخذ نفس اسم الكلاس، في أي محتوى رح يكون داخله رح يطبق عليه نفس الستايل. يعني نفترض learning CSS، وقت بضيفها رح تاخد اللون الأحمر، رح تاخد الفونت سايز اللي هو 30 بيكسل، بينما يفضل ID يحمل اسم واحد ما نكرر نفس اسم الID. رح أنسخ الديف وأعمل ديف ثالثة وأعطيها هالمرة ID سميه ويب هيدر، نتجه لملف CSS، نرمز للID بالهاشتاج. فيني كمان غير بخصائص الID هون، ممكن أعطيه كلر لون تاني. بينما إذا برجع للديف التاني بالويب هيدر، إذا بعطي للديف التاني كلاس تاني مثلا بعطي ويب هيدر 2، نعمل سيف، نلاحظ إنه اختفت كل الخصائص الموجودة عن هذا الديف. والسبب إنه لازم ناخد الويب هيدر 2 وناخده للCSS، وبالتالي لازم أعرف الكلاس مرة تانية داخل الCSS. أهم خطأ لازم ننتبه له داخل الCSS وضع الفاصلة المنقوطة بعد ما نسكر القوس هون، بيأثر على الخصائص الموجودة تحته. يعني وقت بعطي السيمي كولوم هون بنلاحظ إنه خصائص الID الويب هيدر اللي هو بيعطينا هون اللون الأزرق، هالخصائص رح تختفي كلياً. لذلك ضروري ننتبه لهالقصة هاي ونقوم بإزالة السيمي كولوم.